ما تقولش بالله عليك، ما تقولش ما تقولش ما تقولش. خلاص صلي على النبي، صلي على النبي يا حاج، صلي على النبي. يا ربي يا ربي صلي على النبي يا رب. خلاص بقى صلي على النبي يا حاج، يا رب اكرمني يا رب، يا رب اكرمني يا رب. ما بيصدقوش في الكومنتات، ما بيصدقوش. خلاص صلي على النبي، وحد الله يا حاج، ان شاء الله ربنا يشفيكي. انت محتاجه ايه بس؟ ده يا شيخ ولا ايه؟ دعوة 40 واحد بتستجاب، بالله عليكم كله يدعولي، كله يدعولي. بتاخدي حاجة بتاخدي علاج يا رب؟ ايه يا استاذ؟ بص واحد كاتب لي في الكومنتات، يلا يا مريضة، ينفع ينفع بالله عليك. انا يا ابني لا لا، المرض ده مش تنمر ولا حاجة. يا رب يا رب الله يا رب يا كريم، عشان كده يا رب اشفع، اشفي. اه يا غالي، يا رب اشفي، اشفي امل بنتي فريده، اشفي امل ابراهيم، يا رب اشفي امل ابراهيم يا رب، بالله عليكم كله. انا اسمي امل يا شريف، انا اسمي امل، ادعي لي. وامي اسمها ابراهيم، ابويا اسمه ابراهيم. حبايب ام عمر، قفلوا الدبل لو تقدروا، قفلوا الدبل بالله عليكم. بص يا شيخ، شيخ بص، الفروة بتقع لوحدها يا شيخ. فروة ايه يا حاج؟ انا بكلم خروف. بص انت بتتنمر عليا يا شيخ، بتتنمر عليا. ايه فروة ايه؟ انا مش عارف انا ايه فروة ايه. بتتنمر عليا يا شيخ، بتتنمر عليا ليه؟ بتتنمر عليا ليه؟ ما انا عمايلك السودا، ما القضايا اللي انت قلت لي عليها امبارح دي ما فيها ايه يا شيخ؟ لما تقفش في شقة ده، بقول لك الصراحة، بقول لك هي الصراحة حرام، هي الصراحة حرام دلوقتي. مش حد الواحد يعني ما يقولش على نفسه كده ويستر نفسه. ما الستر، من ستر ربه ما يفتحوش عبده، صح؟ بس عبده لازم يتفدح عشان يتأدب. عبده ده اللي ضرب عليه ورقتين واتقفشنا في الشقة. يا الله يا الله، ايه؟ هرب هرب، خد ابني وهرب، خد ابني وهرب. غير اللي تعبان ده اللي حكيت لي عليه، اه معايا عيل احول ما بيشوفش. وانا مريضة يا شيخ، وانا مريضة. ما الدنيا ملطشة معاك ليه يا حجي؟ مش عارف يا شيخ، مش عارفة يا غالي، مش عارفة يا حبيبي. عارف ولا عارفة ولا مين انت بالظبط، ولا بقرفتك النية، ولا دخلت معايا ازاي، ولا عارف من جبت صفحة منين انت؟ انا لقيتك في العشوائي، قلت اسألك كم سؤال حضرتك. اسألي يا عم واخلصي عشان اطلع. يا عم انت كمان بتتنمر عليا عشان شعري قصير يا شيخ. لا اله الا الله، سيدنا محمد رسول الله، لا اله الا الله. ايش مالك يا حاج؟ انت ملبوسه ولا ايه؟ يا الله يا الله يا الله يا الله يا ولي الصابرين. شيخ انا عايز اصرحك، انا عايز اصرحك يا شيخ. ان انا ولد واسمي محمد، انا ولد واسمي محمد. قول والله. اه والله. ازاي؟ الحمد لله. زي ما انت ما بقيت شيخ، ابعتها له.